ابن عم الشهيد مبروك. النهار هذايا اللي حصلت فيه الحادثة، يعني كنتوا تتوقعوا الشيء هذايا؟ الجبل كنتوا عندكم فكرة أنه منطقة غير آمنة؟ كانت عندنا فكرة. ساعة نحب نشكركم على الاستضافة ونشكر فريق نسمة دامنوا معانا وتكفلوا بكل شيء. أما ما كناش نتوقعوه الشيء هذا وكنا نتوقعوه. كيفاه؟ لأنه الجبل كنا نعرفوه، في بالها تونس كاملة، نتصور خاطر صوروه وشافوا كل شيء، وجتنا تهديدات من الإرهاب. مبروك هذايا في رمضان جاء تقابل هو الإرهاب في الجبل. يعني الشهيد يحكي لكم يقول لكم راهو تقابل مع جماعة من قبل. نقول لك علاش ما بلغنيش نحن. ترى ايوه. كان سارح في الجبل، كي هبط له واحد بكله سكاك، بكله متفجرات، بكله سلاح، تونسي شاب صغير، والباقي بقى يراقب من فوق، قرابة 20 شخص. والدولة كان عندها علم بأنه فما إرهاب في الجبل. هذا وقتاش نسيم؟ في رمضان. رمضان هذا. أي. كانت عندها فكرة الدولة أنه ثم إرهاب في الجبل. قالوا له نعرفوكم تسكن ونعرفوا أهاليكم الكل، رانا معناها ماناش مستهدفين المواطن، مستهدفين الجيش والأمن بصفة عامة. ماناش مستهدفين المواطن. حبوا يشروه في اللحظة هذيك، حبوا يشروه، حبوا يطمنوه انه الجبل عندك عادي كتبله. قال له لو كان نحبوا نسيطروا على الجبل رانا لغمناه من الأطرف للأطرف، من تغوت لعنجفيل رانا لغمناه اللي طبوا، معناها كانوا ينجموا يعملوها العملية. mais هما شنو الهدف نتاعهم؟ هذا في كلامهم مع الشهيد مبروك في رمضان الفارط. في رمضان الفارط هو نقل لكم الكلام هذا؟ اي نعم. علاش هما حكوا معاه الحديث هذا بالضبط؟ حبوا يشتروه وقادرين يشترونا نحن شباب المنطقة اللي هو شباب مهمش، شباب امي، شباب ما يعرفش حتى كيش يحكي، شباب بطال، شباب انا بطلت قرايه عمري 16 سنة، بابا عمل عملية بسبب ظروف مادية، نعيشوا درجه فقر تحت الصفر، ممكن ثم 30 درجه تحت الصفر، فقر فقر فقر. ناكلوا في الحشيش، ناكلوا في الخرش، وناكلوا في الخبازه. اليوم تغسل الخبازه وتطيبها لي. ابسط الحاجات الماء نحن نجيبوا فيه من الجبل، نديموا الجبل فيه الارهاب تو، منين باش نشرب نا؟ باش نموت سوى من العطش، سوى من الشر، سوى من الارهاب. نعم محطوط قدام امر الواقع، منطقة كاملة، منطقة كاملة قدام امر الواقع، مستهدفين في اي وقت ومزيد مزيد. نحن علاش ما خبرناش الجيش في رمضان؟ علاش ما خبرناش الحاكم في رمضان؟ لان خايفين. لو كان طلعت طيارة بالصدفة نهارت اللي تشد مبروك في رمضان، لو كان طلعت طيارة بالصدفة من الجيش مش لازمه باش يخبرها مبروك الله يرحمه. كان طلعت طيارة بالصدفة كان يموت عرش سلاطني يموت ليلتها. قالوا له تخبر تطلع طيارة، تطلع طيارة، نحسوا ثم حفلة تحاكم في الجبل الليلة تموت. معناها هو مستهدف من قبل، مش مستهدف من مستهدفين لتو نحن. قد ايه تعداد العرش عندكم؟ السكان غاديك قداش؟ ثم قرابة 200 شخص 300 شخص، ممكن كل واحد يعيش في بلاصة. معناها الدولة شنو أول حاجة عندها علاقة بالدولة موجودة عندكم قريبة؟ مستوصف، مدرسة، شنو هو بالضبط؟ شنو هي مؤسسات الدولة؟ شنو هي المؤسسات اللي يرفرف عليها العالم غادي؟ أنا عمري 20 سنة، عمري ما ريت مسؤول طلع فم دوار السلاطنية، عمري ما ريت مسؤول طلع دار البلاد، عمري ما ريت مسؤول. الوطنيين نعرف بطاقة التعريف. وطن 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 وطن، نعرف روحي وطن. كيف بطاقة تعريف وطنية. باش نسأل سؤال ولو الواحد، الانتخابات هذه شاركتوا فيها؟ ما ننتخبوش، لأنه لما يجينا ما نعرفش كيش ننتخب. أنا عمري شاب، عمري 20 سنة، ما نعرفش كيش ننتخب. لا نهار نادوا لي باش ننتخب، لا نهار قالوا لي يجي باش تنتخب، ولا نهار ريت مسؤول جاي قال لي نخب. ما انتخبتش، كلنا ما انتخبنيش. ابسط الحاجات طريق، ما عندناش طريق. تنسوا عقرب يموت. تنسوا عقرب يموت. اقرب مركز استشفائي وين؟ مستوصف حاجة وين؟ اقرب في عماده اخرى في زغمار. تبعد قد ايه على السلاطين؟ تبعد قرابة 10 كيلومتر اللي قدام. ما عندناش حتى طريق باش ما طلعش لنا كراهة. كي نسوقوا السوق الاسبوعي نحن نهبطوا بعد على الدار قرابة 10 كيلومتر، شكارة السميد نروح بها على ظهري هنا ونروح للدار. باهي حاشاكم مش نقول كلمة، اللي عنده بهيم حاشاكم حاش نسمع فيا، اللي عنده بهيم هانو عرضه وجاب قضية واللي ما عندوش يروح بها على ظهره. نحن مرأة تزيد معناها تجيب صغير، باش تجيب صغير. فما اللي تموت، فما اللي تموت ما عنديش باش تخلص، ما عنديش باش تخلص باش تجيبك الصغير في كرش. فما الصغير اللي يموت من حمل البيض اللي تحمل فيها على ظهره، يمشي يجيب بدون ماء باش يشرب. انا دولة نتبعه نحن، اني ما كنتش نسمع بها تونس والجزائر ومغرب، ممكن وليت نفرق اللي تونس والجزائر ومغرب من اللي عمري 16 سنة بطلت القراية. علاش بطلت؟ خرجني بويا باش نمشي نخدم، باش نخدم في المرمى، نهار نخدم ونهار لا. العيد كبير ما روحتش، ما روحتش عيد كبير، ما عيطتش في دارنا انا. بعثت فلوس باش بابا يقري خواتي وانا نبقى نعيد هنا في تونس. بعثت فلوس وقعدت 10 ايام بطلت قبل العيد، بالعيد حادثه بطال، الشباب كل بطال. نمشوا نقعدوا تحت الحيط باش يجينا واحد يهزنا، هاي تمشي تخدم. مرات يجيك ومرات ما يجيكش. اتعفس فينا التلامذه، ما كشفت تلميذ تقسم نموت ونحي، خلينا مانيش حي باش نقول نموت، انا اصلا نموت، انا عايش مش عايش من اجلي، معناها من اجل روحي. كنا نحكي بالشباب الكل. احكي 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 خاطر مانيش عايش باش خليه يحكي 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 خليه يحكي. مانيش قاعد معناها عايش لروحي، مانيش نفكر في باش نكون مستقبلي ونبني كندادي. احكي لهم بربي اللي في احكي لهم احكي لهم ونكون ونقد نخدم معناها اني باش نوكل اختي ونقراها ونوكل بويا وما نوصلش باش نقراها وما نوصلش باش نوكل امي، معناها العيش اللي عندي تعيش ابسط الحاجات محرومين منها، ابسط الحاجات، ابسط الحاجات اللي هي بسيطة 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 بدرجة ما تتصوريش. بسيطة درجه ما تتصوريش. هو علاش مبروك مات؟ علاش مات؟ نرجع للحديث. علاش مبروك مات؟ لخاطر متزوز على الجبل، مورد رزقه من الجبل. من الجبل نجيب منه في الماء، الجبل اليوم في اللي ما باش نشرب. الحطب اللي نطيب عليه في الكسرة. اللي طيب عليه امي في الكسرة، من الجبل، الجبل اليوم فيه الارهاب، منين باش تجيب لي الحطب باش ناكل الخبز؟ منين باش تجيب الحطب باش ناكل الخبز؟ الماء باش نشربه، بحلانا بحيرة جبلية فيها الجثث تاع الحيوانات. نشربوا منها. شكون اللي يرضى روحه نهار بلا تواليت؟ شكون اللي يرضى روحه نهار بلا تواليت؟ في البرد، في كل شيء، يمشي للهندي، يمشي للبلاصه خيالية. سيد منصف مرزوقي جاي اليوم ويقول ما عندي ما نعمل ليكم. شني ما عندي ما تعمل لي؟ انت شني قرد كرات تتبع في؟ مستحق الامن، مستحق الامن، ومع الامن ومع الجيش. شني على حساب شكون الشريك قاعد تاخذ فيها انت تو؟ كي طالع لي اليوم وتقول لي ما عندي ما نعمل لك، علاش جاي؟ شني ما عندك ما تعمل لي؟ راس بشر تكور، راس بشر خطفت الصحافة تصور فيه، مش راس علوش، مش راس علوش. مش راس علوش. شباب بطال بطال، نحن نقعد نخموا تونا ما عادش نمشي نجم نخدموا، كلنا ما عدناش نجموا نمشوا نخدموا، علاش خايفين؟ ما عادش نجموا نمشوا نخدموا. ما عدناش نجموا نمشوا لتونس وصفاقس باش نخدم. انا امي خلاها سيرحه بالغلم ونمشي نخدم باش نجي نكفي لخواتي. كتبهم قرايتهم مرات ما خلطش، استكال الكرارس يقروا بها وكويك. يضربهم المعلم ويطردهم الاستاذ ويخرجهم كسكلي ويضربهم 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 ويضربهم، خاطر ما عندوش كتير، ما عندوش باش يقعد يتبع مصاحبه ويطلب كتب وحالة معناها حاله مزرية مزرية مزرية، فقر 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 فقر. وايماننا بربي، ما عندي الثقة. الثقة ما سي قريب تقطع الثقة، معناها ما عنديش ثقة، ما عادش عندي ثقة في ربي. الثقة في ربي. عمتي اليوم تعيش في حالة نفسية تعبة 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 لدرجة تعبة تعبة، عندها غلطة دم، بالصفير، السكر، برشا مرض تعاني فيه، يجي ولدها مدغرم بالدم، معبي بالدم تاع مبروك. تمس ولدها تلاقيه ملطخ بالدم. كيف تحب يكون موقفها؟ شكون اللي نجم يعيش الموقف يهز راس بشر وهو يتحرك في دهر؟ هذه دولة؟ وين المسؤولين؟ وين؟ وقتاش؟ فأنا لحظة باش يخزروا لي، فأنا لحظة باش يخزروا لنا. قادر يشرينا الارهاب، قادر يشرينا، لكن نحن نسعى ما خلوش يشترينا، ما خلوش الارهاب يتكثر مجموعات، ما خلوهاش. قادر يشترينا الارهاب اليوم، يغرنا بالفلوس، يشتريها الشباب، يشتريها اولاد المنطقة السلاطنيه ذوما، يشتريهم، قادر يشتريهم، يجي يغريهم بالفلوس ويشتريهم ويغسل له مخه وتولي ارهابي. عليه ولازم يشوفوا عناية خاص، يشوفوا بالعائلتين هذوما بالاخص العائلتين، العائلة تاع شكري سلطاني والعائلة تاع مبروك سلطاني، لان العائلة تاع شكري سلطاني عايشه تو في حاله مزريه، حاله ما تشافش. اول حاجة فقر، قديش باش يعاني، قديش باش يعاني، قديش باش نعانوا، قديش باش نعانوا، قديش ابسط الحاجات ما عندناش نحن، ابسط الحاجات. الشباب تو كل باش يبقى بطال، كل باش ولا نفكر باش نطلعوا الجبل الارهاب وحدنا. قد صار طلعنا وجبنا الجثة وحدنا 24 ساعة مطيشه في الجبل، 24 ساعة الجثة مطيشه في الجبل. انتدبوا ولاد المنطقة، انتدبوا ولاد المنطقة، انتدبوا ولاد المنطقة، انتدبوا الجيش، عملوا لهم جزرنا. مش كانت عندنا جزرنا في الجبل كان فيها جيش طيحوها. علاش طيح فيها؟ ابني جزرنا اخرى ودعمها، دعمها، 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 يبقوا ثم في الجبل. شو تسمى انت هارب من الارهاب؟ شو تسمى الجيش هارب من الارهاب؟ معاه نحن معاه. شو تسمى انتدبوا ولاد المنطقة، عملوا لهم جزرنا يبقوا ثم. نحن نفكروا تو باش نجيبوا حقنا بيدينا، فكروا تو باش نطلعوا للجبل ونطلعوه الارهاب هذايا. مستعدين، مستعد نضحي بحياتي، ما يصيرش، خلينا يموتوا مليون تونسي ونتخلصوا من الارهاب، خلينا نموتوا مليون تونسي ونتخلصوا من الارهاب، خلينا نموتوا نحن 11 مليون ويموت منا مليون ويعيش ال10 ملايين يعيشوا لاباس، تعيش تونس لاباس. طريق ما عنديش طريق، ما عندناش طريق، وين الطريق؟ نقل ما عندناش، ما عنديش باش نتنقل. نهار اللي تصب المطر، تصور المطر تصب جمعة، ما نسوقوش للسوق، هم يقولوا سوق، نولوا ندوروا على الخبازة وندوروا على الخرشف، اللي الناس تقول سبحان الله حرم عليك الحشيش، معناها يعطوا بها مثل كاستهزاء. ناكل فين يا الحشيش؟ هم يجيبوا الخرشف وطيب فيه، يجيبوا الخبازة وطيب فيه. عندنا شكون قرا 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 وخرج. بالنسبة للكلام ده كله ولاد المنطقة قطعوا الامل من القراية، قطعوه الامل، ما عادش امل. وصلتهم معلومة انه تقرا ومن بعد لازم تدفع كذا وكذا رشوة وكذا وكذا باش تدخل تشد بلاصة، وشوف تشد شوف لا بالمعارف. لا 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 خليه يواصل، لا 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 خليه يواصل ارجوك، ما نقص حتى شيء، ما فما حتى يواصل. خليه هو ماهوش قاعد يعمل في خطبه يستجلي في اصوات ناخبين ولا فك الزعبين اللي احنا متعودين عليه ونعرفه. واصل. ناس ما لقيتش باش تقري ولادها، ناس ولادها قاعدة تخرج من القراية. شكري هذا اللي محمل راس الجثة بطل عنده 3 ايام، بطل عنده 3 ايام. علاش بطل من القراية؟ علاش بطل من القراية؟ بطل لان ظروف مادية ما تسمحش، لان امه هي كانت سارحه بالشيخ، امه مريضه تعبت، تلز انه باش يبطل القراية بسبب امه مريضه وسبب انه ظروفهم تعبه تعبه تعبه، يعيشوا في زوز بيوت. بطل القراية وبرشا شباب ومستهدفين، ومازلنا مستهدفين، ومازلنا مستهدفين انه الارهاب راهو جاينا نهار اخر. نعم ناس تو بابا البارح قال لي نرحلوا نرحلوا نرحلوا، والناس الكل تحكي بالترحال. مش باش يقول الارهاب باش يسيطر على القرية هذيك، مش معناه باش يستوطن غادي. اليوم سيطر على القرية هذيك، غدوه يسيطر على قرية اخرى بعد غدوه. نحن لازم نعملوا stop stop. كلمة stop عندها معنى اخر. نسيم ابن عم الشهيد مبروك السلطاني محمد، انا نحييكم انكم استجبتوا للدعوة، حكيت مع التوانسة انت، وما نتصورش فما ناس اخرين مازالوا ينجموا يحطوا العلم tricolore ويقولوا الكلنا فرنسيس والكلنا واحد. فما اولوية هاكم شفتوها توا قدامكم، الفرنسيس على العين والراس، احبابنا ونضامنوا معاهم منطلق انساني، لكن نخزروا الاولويات اللي تستنى فينا. ان شاء الله نتقابلوا غدوه في موعد اسعد.